ورحمة الله تعالى وبركاته. نظرا للعديد ديال الأخوات طلبهم الكيفية خدمة ديال الراندا الزواقة الجاكار، اليوم إن شاء الله غادي نفسر لكم كيفاش، والدرس خاص للمتقدمات في الراندا وليس المبتدئات. بسم الله، على بركة الله أبدأ. البدية الأولى بديت من هنا، ضربة في الثوب. أصلا البدية الأولى هو الأول خدمت هنا حتى لهنا وحبست. من بعد انا غنكمل يا بالزواقه ديال اللوايه يا بالثلاثيه يا باي حاجة بغيت، ما علينا. المهم بديت من هنا. الضربة الاولى اصلا كتكوني قالبه الخدمة بحال هكا. نبدا معكم من الاول. البديه الاولى من هنا، ضربه في الثوب، طلعت ضربه في الثوب الفوق، رجعت نازله، عمرت بواحد جوج ثلاثة أربعة، عاود ضربت في الثوب ورجعت عمرت واحد جوج ثلاثة أربعة، ضربة في الثوب وعاود نزلت واحد جوج ثلاثة أربعة، وهكذا حتى وصلت هنا وحبست. من بعد نكمل، رجعت ركبت خيط اخر هنا، نقلب الخدمة دابا. تبعوا معايا مزيان. بديت البديه الاولى من هنايا، نتمنى الشرح يكون مفهوم. الضربة الاولى ضربتها في الثوب هنا، نقرب بسم الله. قلت البديه الاولى بديت من هنا، درت ضربه في الثوب، ضربه في الثوب، وضربت هنا، شديت في الرنده واحد جوج ثلاثة أربعة أربعة، وطلعت ضربت في الثوب هادي ها الغرزة. جيت نازلة وضربت تاني واحد جوج ثلاثة أربعة، ضربت في الغرزة الأولى اللي بديت منها ونزلت ضربت في الثوب هنايا باش ندير الزيادة، طلعت زدت وحدة هي هادي واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، ضربتها في الغرزة اللي شديت الفوق وضربت في الفوق في الثوب، وهنا نازلة كنزيد غرزة ما بين هادي وهادي، كنضرب زيادة. نتمنى يكون الشرح واضح وسمحوا لي نزيد نكملو. كنزيد نازلة ها الزيادة واحد جوج جوج ثلاثة، كنحبس، كنعاود نرجع طالعة، كنضرب غرزة واحد جوج ثلاثة ونشد في الثوب، ونجي نازلة نضرب هاد الغرزة بين هادي وهادي، نضرب زيادة واحد جوج ثلاثة أربعة، نعاود نرجع طالعة واحد جوج ثلاثة أربعة، نعاود نشد في الثوب، نازلة بزيادة ها هي هاد الغرزة. نتمنى تكون واضحة. نجي نازلة ها الغرزة زيادة واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، نعاود نرجع طالعة، هذه آخر غرزة واحد. 2 3 4 5، ونضرب في الثوب ونضرب الزيادة. ها هي 1 2، كنحسب 1 2 3، ما نعاودش ننزل، كنرجع 1 2 3، كنضرب في الثوب نازله عاود بالزيادة، 1 الغرزه زيادة، 1 2 3 4، نعاود نرجع. الرابعة كتكون في الراس ديال هذيك فاش الاولى فاش رجعنا، نعاود نرجع 1 2 3 4، كنضرب في الثوب ونجي نازله كنزيد غرزه زاد، 1 2 3 4 5، كنعاود نطلع. ها هي، نتمنى تكون واضحة مزيان. 1 2 1 2 3 4 5، ونعاود نضرب في الثوب الزيادة ونحسب 1 2 3، نعاود نرجع. المهم كل درجه ودرجة كتحسبي 1 2 1 2 3، كترجعي ما عاودش كترجع، كتبقاي الفوق كتخدمي ثاني 1 2 3 1 2 3، عاود فاش وصلنا هنا 1 2 3، كتحسبي وانتي غاده بحال الدروج هاك حتى كتحسبي 1 2 3 4 5. نتمنى تكونوا فهمتوا عليا الشرح. كيف قلت لكم نتوما طالعين كتحسبوا 1 2 3، طلعي كتحسبي من الفوق 1 2 3 وانتي طالعه كتزيدي حتى كتوصل 1 2 3 4 5، حتى كيكون العدد ديالهم 5، تنزلي ب3 وما تعاودش ترجعي، كتبقاي مخليه 1 لتحت 1 2 3 د الغراز، يعني كتحسبي 3 انتي الفوق وكترجعي وهكذا حتى كتوصلي للراس. كنحبسو هنا، نركبوا الخيط من هاد الجهة نفس الشيء، 1 نضرب في الثوب في الخدمة ونرجع 1 2 الزيادة، 1 2 3، ارجع 1 2 3، ضرب في الثوب، ضربي في الثوب الزيادة، 1 2 3 4، كترجعي ب 1 2 3 4 5، الزيادة كتحسبي 1 2، كتحسبي الفوق 1 2 3، نفس العبار اللي خلينا الفوق باش يكونوا متساويين متعادلين، 1 2 3 كتخليهم، كديري ضربه 1 2 كتعاود ترجع تي نازله 1 2 3، ضربه في الثوب الزيادة 1 2 3، رجعي 1 2 3 4 حتى كتوصلي 5، كتحسبي 3 الفوق 2 لتحت، هكذا وانتي نازله حتى كتوصلي هنا وكتحبسي. كنجيو لهنا كنركبوا الخيط، ضربه هنا ضربه في هنا، كنجيو نازلين لهنا من هذا الراس، ضربه هنا في هذا الراس، كنجيو نازلين كنشدو في هذا الراس، وانا راجعه كنعمر ب1 2 3، كنعمر ب3 د الغراز. ها نتوما 1 2 3، كنعاود نرجع 1 2 3، نعاود نطلع عدد الغراز المهم 1 2 3، عندي 3 في العرض، كنحسب تاني 1 2 3 4، كنجي طالعه من هنا 1 1 2 3 1 2 3، ضربه هنا 1 2 3، ضربه هنا، كنرجع ضربه كنطلع للفوق، اش كنضرب هنا الضربة انتوما 1 2 3، الضربة الرابعة ما كنعاودش ننزل، كنضرب في الفوق هنا هنا، كنضرب هنا، كنزيد نعمر 1 2 3، 3 وانا نازله، 4 5 6. كنجي كنقز نشد هنا في الراس التحتاني وانا طالعه كنعمر ب1 2 3 4 5 6 وهكذا، طالعه نازله طالعه نازله حتى كنحسب 1 2 3 4، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10. المهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9. كتضربوا في الفوق، ضربه في الفوق تي نازله كتعمري. المهم هنا كل ديما كنعمرو بثلاثة، نازله نازله حتى كتوصلي هنا كتنزلي بالخيط لهنا كتعمري ضربه هنا، تعمري بثلاثة وانتي طالعه حتى كتعمري كتحسبي 1 2 3 4، كتنزلي عاود وتضربي هنا لتحت وهكذا كتعمري حتى كتوصلي للراس، كتحسبي هنا 4 في العرض وكتنزلي تضربي في التحت وانتي طالعه كديري تاني ناقص، كتخلي 3 الفوق، كتكملي 4 في العرض، كتشد ضربه هنا انتي نازله ما تطلعيش حتى الفوق، كتحبسي كتخلي 3 خاويين، 1 2 3، الرابعة كتشد. نكملوا الشرح ان شاء الله. كيف قلت لكم نتوما نازلين كتنقصوا، تخليو ديما 3، تحسبوا 1 2 3، الضربة الرابعة ما كتعاودش تكمل، كترجعي ناقص. لاحظوا معايا المثال هنا، ها هو هنا بحال هكا، وعندي بقية الشرح بالصور ان شاء الله. غادي نكمل لكم الفيديو بالصور لانه ما نقدرش نخدم ونشد الكاميرا بوحدي بيد وحده. كنتمنى تفهموا عليا، واي استفسارات ان شاء الله انا معكم. نتمنى الشرح يكون خفيف وظريف. وبالنسبة لهاد الوسعه هادي هنا كنعاودو نكملوا الخدمة من هنايا، من هنا وانتي غادا كتحسبي 1 2 3، نفس الحساب اللي درنا هنا الفوق، تحسبي هنا 1 2 3، الضربة الرابعة كتطلعي بالخيط كتضربي في القنت في الراس ديال هاد المكعب، كتعمري ب3 وانتي نازله طالعه غادا نازله، كتحسبي عاود 1 2 3 4 الغراز هنا، كتطلعي بخيط لهنا تعمري ب3 وانتي غادا طالعه مع المكعب حتى الفوق بالزيادة، كتحسبي 4، كتطلعي بالخيط تخدمي وانتي غادا طالعه جاية زيد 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 حتى لهنا كتضربي بخيط. هنا في الملاقيه ديالهم كما شايفين، كنظن الفيديو راه واضح بالنسبة للمتقدمات. اللي متقدمة في الرنده راه غتفهم كلشي، المبتدئه صعيب لانه حتى تعرفي الرنده بعدا العادية والدرس العادي وداك التخراج العادي، عاد دوزي بالشكر وبشويه بشوية. يمكن لك تبدايها غير ب4 المكعبات، تحسبي غير 1 2 3 وانتي غتبعوا معايا الشرح ان شاء الله بالتفصيل بالصور. واي استفسار انا معكم. وشكرا جزيلا المحبات صفحة المتابعات صفحة محبات الرنده والطرز المغربي. السلام عليكم.